اللهم بارك. طبعا عاملين فته ولحمه يا جماعه، طبعا الجو حر فهنعمل ايه؟ فته ولحمه. بصي كده ادي ايه ده التوم يا جماعه. طبعا التوم حمرت بالزبده او بالسمنه او بالزيت زي ما عندك، احنا مش هنختلف. هتحمري فيه اللحمه كويس، هتحمري فيه اللحمه كويس وبعد كده تحمري فيه التوم. تمام كده، لان انا في الاخر هاخد الزبده او السمنه او اي حاجه انا اعمل وهحطها بعد ما احط التوم، هحطها على الفته. طبعا العيش هيبقى متشرب هتسقيه بحبه شوربه بس مش كتير، لا وتحمصيه في حته زبده او سمنه او معلقه زيت، مش هتفرق. تمام كده، ادي اللحمه متحمره. بصوا بقى السمبوسه يا جماعه، ولا محتاجه ان انتي تعملي دقيق ولا مش عارفه ايه. بصي كده، تمام. هتجيبي اما تلفيها خالص الحته اللي في الاخر، عشان مش هتجيبي دي عشان تعملي، هتدخليها من هنا. تمام كده، هتدخليها من هنا، يعني مش هجيب نشا مش هجيب دقيق واقعد الزق واقعد الكلام ده كله مش هي ايه، ملوش اي لازمه. هتعملي كده، دي محشيه بالجبنه يا جماعه. تمام كده، بصوا كده اللهم بارك. لا دي فلته لوحديها اهي. بصي كده اهي ومش هتفك معاكي. تمام كده، معاكي بقى طبعا الشوربه. بصي كده اللهم بارك، الشوربه دي بتاعت اللحمه يا جماعه. ادي ايه كده، التوم برضك بحمره زي ما قلت لك. هتحمري اللحمه الاول وبعد كده تحمري التوم، عشان ايه؟ هتحتاجي السمنه او الزبده اي حاجه هتدوقيها ايه على اللي انت هتعمليه. ادي الرز، ادي العيش المحمص، العيش طري بس انا محمصاه ايه بمعلقه سمنه. تمام كده، او زبده اللي عندك مش هنختلف. بصي بقى كده اللهم بارك. طبعا سلقت اللحمه وحمرتها كويس. تمام كده، اللهم بارك اللهم بارك. ادي الشوربه يا جماعه زي ما انتوا شفتوا اهي. طبعا هتسلقي اللحمه تشوحيها الاول في نقطه زيت، وهتحطي معلقه كاري وكركم، حبه بابريكا صغيرين، الماجي، الملح خفيف، الكلام ده كله عشان ايه تبقى معاها طلعي احلى شوربه معاكي. طبعا السمبوسه احنا الجو حر فمحتاجين اكل خفيف، مش لازم اكل تقيل جدا عشان نقعد ناكل والكلام ده كله.